حجية انت خلفت اسد عراقي، انتم عائلة هنيئا لكم الجنة والله. سمعوا حارث السوداني ايش قايل لامه قبل لا يستشهد. انا اخاف عليك، يقول انا ما اخاف، يطب البساتين ويجيبهم مثل شلون دجاج. المثلك هيك يقعد قدامه ويسولف له، سولفي لي على حارث. اي والله حارث بطل. ابوك مو اساس عندك ومرتك واطفالك، يقول لا يما الوطن، الوطن يقول. لان حليبه طاهر. اي والله الوطن حليبه طاهر. اي بسته منه وشميته منه، هي هاي خير شيء. قال ليش يما شنو السالفة؟ قلت له يما خاف عليك ما شبعانه من عندك والله. وطل جاني قال يما ادعينا نريد نروح. قلت له يما الله وياكم محمد وعلي. تسوى عندي ضغط وتمرضت، صارت حاله نفسية بي، خاف علي. يقول لي يما لا تخافين علي، غير احامى عليك وعلى بلدي. انت شنو من امهات؟ اي والله. انت ام علي النداوي وام ابو بكر الدراجي، ايش خلفتن انت؟ انت ما خلفتن ولد، خلفتن ابطال. اي والله. قدامك يعجز اللسان ويوقف القلب ويحير العقل ان نطلع مفردات كلام. انتم ما خلفتوا اولاد، هذا حارث قصة. اليوم انا ابشرك ان الوزراء، رؤساء الاجهزة الامنية، كلهم من يجيبون طاري الشهيد البطل حارث يجيبونه بمفخره.